زيارة لا تنقصها البسمة، هذا هو العنوان الذي أرفقناه بخبر عن حوارنا الذي نجريه الآن مع الشاعرة الأردنية التي تزور القاهرة، باسمة غنيم. أهلا بك يا أستاذة باسم. اهلا وسهلا، مساء الخير. مساء النور وشرفتينا مساء والله. الله يخليك، مساء الخير لمصر واهلها وضيوفها. الله يخليك ده. مساء الخير لصوت العرب ولك استاذ محمد لهذه الاستضافه المبهجه. الله يحفظك. الله يخليك. واحب ان اوجه مساء خاصه للشاعر الصديق نجيب محمد علي الجنسودان كذلك. الله يخليك يا السودانيين برا احبابنا. الله يخليك. اللي في مصر بنقول البلد منوره بناسها، يعني نقول مصر منوره بناسها، لكن برضه نقول مصر منوره بناسها وبضيوفها كمان. تسلم تسلم، الله يخليك، دائما مصر منوره دائما. الله يخليك. استاذه بسمة، انت ليك كم يوم في القاهره؟ يعني في هلا صاروا 4 ايام. 4 ايام، وانا عرفت انك انت من النوع اللي هو ايه بقى، يعني صاحب مزاج في السكن، يعني المزاج الفني الشعري، فبتختار انك انت تسكني في وسط البلد بدون ذكر اسماء الفنادق، لكن انت بتفضلي الفنادق القديمه البسيطه عن الفنادق شديده الفخامه وشديده الترتيبات واللي فيها. ليه؟ شوف، هي عباره عن علاقه وجدانيه مع المكان بالنسبه لي. والله. يعني انا نعم، بالنسبه لي تتحول لهذا الامثله لصديق، يعني بعتبرها بجهز كويس، بحكي معها، بعيش فيها، بعيش بايامها. يعني حلو انه تكون في مكان قديم وتحس انك عشت فيه قبل زمن. انت اول زياره كانت سنه كام لمصر؟ زرتها اظن 2018، وبعد كده جيتي تاني بعدين 2020، وهلا المره الثالثه. المره الثالثه. نعم. وبرغم برضه اللي هي القلق اللي احيانا بيبقى مترتب على السفر في ظل اجواء كورونا، الا انك انت برضه محبتك لمصر وللقاهره لم تمنع، يعني دفعتك لانك انت تقاومي هذا القلق يعني. طبعا اكيد، لانه شو بقول لك، مصر بشكل تداخلي يعني شيء جميل. هي اولا واخرا عاصمه الفن، الابداع، مشهود لها على مر التاريخ. بعدين طيبه اهلها وعبق التاريخ فيها بعشقه يعني. زي ما تمنيته يعني منذ سنوات طويله قبل ان ازور مصر ان ازورها. لماذا؟ كنت قد قرات قصة خالي الخليلي لنجيب محفوظ. نعم. وأثرت فيه كثيرا جدا جدا. لذلك تمنيت أن أزور هذا المكان، وبالفعل زرته واندهشت جدا وعجبني، وقعت يعني في عشقه عن جد. ورحتي مكان الرواية وقعدت تقارني وتبحثي عن الشخصيات الخيالية وتعيش التجربة على الواقع. نعم. انت كده اخدتينا لفكره اخرى والله يا استاذه بسمه، اللي هي ايه؟ الدور اللي ممكن تلعبه الاعمال الادبيه وخاصه السرديه في الترويج للسياحه في بلداننا العربيه. يعني لو كان في عمل انت عمل اعجبك، هو اللي دفعك انك انت دايما تفكري وتحلمي انك انت تزور القاهره. بالفعل. ممكن يبقى في روايه جميله انا قريتها في الاردن وعن مكان معين في الاردن، ويظل هذا المكان هو الهاجس ان انا ازوره، او في بي شغف كبير ان انا ازوره. هنا بتظهر، او في فيلم او في عمل مسرحي. صحيح. وهنا تظهر اهميه الاعمال السرديه بالتحديد، اللي فيها الحكايه يعني بتبقى حاضره بشكل، وبتعمل ارتباط ما بين القارئ وما بين المكان اللي بيقرا عنه. وتقع في غرامها بصراحه. يعني بس فيك شغف الكتابه. انت وقعت في غرامها قبل ان تزوريها. بالضبط. هذا ما حصل. جميل. شوف التاثير. وممكن انت تقولي توجهي دعوه لاسرتك، لاصدقائك، لكذا. يعني شوفي كم الترويج اللي ممكن يحصل سياحيا من قصه لنجيب محفوظ او من روايه لنجيب محفوظ. نعم. عايزين نعرف جمهورنا بالشاعره الجميله باسمه. وعلى فكره الوالد سماكي باسمه وليست بسمه. نعم، باسمه. يعني اكتر من بسمه بقى، وانت على طول ماشيه بتبتسمي. ببتسم
على طول ببتسم. يعني متفائلة يعني ليست بسمة واحدة وإنما باسمة بقى، يعني باسم. بسمة. بالألف، نعم باسمة. بالألف نعم. طيب عايزين بسمة. نعرف الجمهور بباسمة غنيم. باسمة غنيم من مواليد عمان الأردن. لي مجموعتان شعريتان اللي هم أقطع وترا لأزرع كمنجة عام 2017، والثانية قصتني مرتين عام 2019. شاركت في عدة مهرجانات في الأردن وخارج الأردن، وطبعا للآن لم أشارك في شيء، لكن زرت معرض الكتاب مرتين. نعم. يعني أنا شفت صورة جميلة ليكي في معرض الكتاب على فكرة. نعم مع مكتبة مدبولي. وإيه رأيك في الصورة الجميلة اللي نشرناها لك على النيل كمان؟ أنا أعشق النيل. يعني جميلة، أنا عجبتني جدا الصورة والله. جميل جدا. الزاوية كمان، زاوية التقاط الصورة كان كويس، يعني اللي صورها لك يعني عنده وعي جمالي كويس. هذه في السنة أظن 2020. نعم. طيب أول ديوان كان عنوانه إيه؟ أقطع وترا لأزرع كمنجة. الله. نعم. أنت عاشقة للموسيقى؟ جدا. والله ما واضح. هل درست الموسيقى ولا مستمعة ومتذوقة فقط؟ لا لم أدرس. لم تدرس، لكنك تحب الاستماع للموسيقى. نعم. طب النهارده احنا كل حلقة بنختار مطرب أو فنان بيصاحبنا أعماله الفنية. النهارده اخترنا عبد الوهاب كمؤدي، وبيؤدي له أغنياته كمان عدد من الفنانين الكبار من مصر. والله الله. بتحب عبد الوهاب؟ جدا. كل ده كان ليه. كل ده عشان نجهزها لك بقى نختم بها اللقاء. يعني زميلنا عبد الله زمانه دلوقتي التقط الخيط وبيبحث دلوقتي في الكمبيوتر عن كل ده كان ليه. شكرا. حتى نزعها في نهاية اللقاء واحنا بنودعكم ونسلم عليكم. شكرا كثير. طيب عايزين نسمع شعر لضيفتنا الجميلة الأستاذة باسمة غنيم. سأقول نص للأماكن. جميل. نعم، لأنني أسافر كثيرا أكتب عنها. أنت كنت فين قبل يعني آخر سفرية قبل سفرية القاهرة؟ القاهرة. لا قبلها. قبلها كنت في القاهرة. يعني اللي هي 2019. نعم. من 2019 ل 2020 ما سافرتيش؟ لا، هو 2020. أنا 2020 شهر 2 معرض الكتاب، وبعدين اجت الكورونا. اللي عوقت السفر وكده. نعم، وهلا برضه القاهرة. وما سافرت دول عربية تانية يا أستاذة باسم؟ سافرت تونس، سافرت إيران. إيران كان في مهرجان شعر في عبدان. سافرت تركيا ومصر طبعا ولبنان. جميل. القصيدة اللي هتقراها لنا دلوقتي من وحي هذه الأماكن الجميلة اللي أنت رحتيها كسياحة. ومن ضمنها مصر وإيران. نعم. نعم. تفضل. أوكي. صفة الإله. المدن شرفات الإله لمن يفتقد بعري أشجارها التي تتوسد الطرقات وشواهد تاريخ أزقتها. هي صلاة تكسر الذنوب، لا يجوع فيها برد. حدائقها قيامة المحبين وورودها أنفاسهم. لا تنكر زائريها، تسطر على صدرها مرثية العابرين. لا تنافق، لا تستغيث، لا تقامر بالقلوب. المدن واحات الله للغرباء حين لا وطن لهم، وشتاؤها نبيذ يروي أيامهم. جميلة. قصيدة عميقة وفيها تخيل يعني جميل. يعني وأنا بستمع إليها خيالي بيحلق معاك. شجن. الله يخليك. لا المكان. لا. نسمع قصيدة؟ أكيد. من نفس الديوان ولا من ديوان؟ هذه الأولى من أقصتني مرتين. الآن سأقول من أقطع وترا. من ديوان الكمانجات؟
الكمانجا. نعم نعم. طيب نسمع كمانجا من الكمانجات. يلا. اتفضل. لماذا أنت دونهم؟ لماذا الآن غدت خيلك تعدو بي كزوبعة ولا تصل؟ لماذا الله أرواني من العينين وفي جوفي فداء منك للأجل؟ لماذا نجحت بي من خريف العمر كفراشة وقلت تعالي أنت اليقين لك الحقل؟ لماذا بحت لي بوسوسة أنك المختار وأني يا ملاذاتي لك القدر؟ جميلة. ده من الديوان الأول. الديوان اللي بعده عنوانه إيه؟ اقصدني مرة ثانية. مرة تانية عشان الاسم حضرتك؟ عفوا؟ اسم الديوان. اقصدني مرة ثانية. اقصدني مرة ثانية. نعم. نعم. نسمع القصيدة منه مختار. اوكي. سنقول اوكي. اعتذار. أحبك بلا فلم يكتبنا، بلا ورق، بلا مرآة ولا فرشاة ترسمنا، بلا صور. أحبك وهذه الشمس تشهدنا، تتوهج في تلاقينا وتبتسم. أحبك بدحنونة نقطف أنفاسها العذرية وننهمر. أحبك ولا تقل إننا اثنان بلا قدر بل نحن كشق التوأم بلا معاص نلتحم. رحلتك الأخيرة وأنت ليكي 3-4 أيام، ماذا كان انطباعك عن القاهرة بعد غياب سنة؟ وأنت أعتقد أنك كنت في القاهرة قبل يعني كورونا وتبعات كورونا. اولا الجو كان اجمل الشهر 2 ابرد، هلا حر كثير. لكن بس الجو النهارده الطف يعني، وانا جاي في الطريق يعني النهارده الاذاعه الجو جميل النهارده على فكره. انا من عشاق الشتاء على فكره. من عشاق الاذاعه. الشتاء. نعم بالشتاء كثير، فكانت بسنة 2 كانت بارده. ايوه. اوكي. يعني مش بتاعت البارد جميل جدا كان لطيف. يبقى انت ده على حسب تكوينك الشخصي انك انت كائن شتوي زي ما كما يقال يعني. لا صدق بحب الشتاء، ما بعرف ليه. الشتاء في دفء وفي يعني في حميميه، في قربة وفي قرب اقتراب. نعم. الناس بتقترب بعضها. نعم. الصيف انطلاق ومرح الصيف حلو، لكن الحر بالأزمة وهذا كثير يعني مؤذي صراحة، مؤذي جدا. اللي انت ممكن تستغل الفرصة في زيارتك القاهرة انك انت تتفسحي الصبح بدري شوية او بالليل. بالليل القاهرة جميلة جدا. أبعد لطيف جدا. الجو لطيف وفي نفس الوقت الفرجة جميلة والفسحة، وهتلاقي المصريين ماشيين في الشوارع حاجة جميلة. ما شاء الله بحبوا الحياة. أهل مصر بحبوا الحياة، بيعجبوني لهيك. فبحب احط حالي بوسط الضجه وتقعدي معاهم سهرانه لغايه الفجر حتى هتلاقي المصريين قاعدين. جميل جدا. يعني عندهم روح عاشقه للحياه. بيقولوا عليها المدينه التي لا تنام. اجمل المدن. الله يخليك. احنا بنودعك دلوقتي هنسمعك كما وعدنا كل ده كان ليه لفنان ومطرب الفتره النهارده الفنان الكبير محمد عبد الوهاب، وبنقول للشاعرة الجميلة اللي ضيفة القاهرة الشاعرة الأردنية باسمة غنيم، شرفتينا والقاهرة منورة بناسها وبضيوفها كمان. تسلم. الله يخليك. تسلم. شكرا لك. أهلا بك. شرف. أهلين. لذاك الليل لما شفت عينيك، كل ذاك الليل لما شفت عينيك، انشغلت عليك
كلمة يشبه النسمة في ليالي الصيف رأفتني وفي قلبي